مبيوعه والله العظيم. مباراتنا ضد السعودية وضد اندونيسيا خلاص مبيوعات رسمي. على اي اساس الاتحاد الاسيوي يخلي لي حكم عربي بمباراتنا ضد السعوديه؟ لا وشماله حكم اردني. انت تعرف الوضعية متوترة بين العراق والاردن، شلون تخلي حكم اردني؟ ما جاي اعرف. لا وشماله الطامة الكبرى مخلين حكم مباراة منتخبنا الوطني الاولى ضد اندونيسيا الحكم الصيني اللي انطى ثلاث ضربات جزاء لقطر بالنهائي. شلون تريد العراق يتاهل؟ ما جاي اعرف. لا والمصيبة الثانية تعرفون شنو؟ العراق وين مبارياته؟ اجباري يلعب وين؟ بارض السعودية وضد السعوديه. والعراق كم مشجع له؟ 5000 مشجع فقط، والسعودية 55,000 مشجع. يعني مباراتنا الاولى ضد اندونيسيا تخلي له حكم صيني، مباراتنا الثانية تخلي له حكم اردني، يعني شلون؟ والله العظيم ما انطيك اياها مقدما، العراق ما راح يتاهل خلاص، لا يرحون ولا يتعبون ارواحهم. العراق طالع من البطولة والسعودية متاهله، وحتى المجموعة الثانية قطر متاهل والامارات راح تروح ملحق، والعراق راح يروح ملحق، والعراق راح يطلع من الامارات، وخلاص البطولة راحت والتاهل راح وكل شيء راح. فشنو رايكم بهاي الاخبار؟ وما اعرف يعني بصراحة شنو واحد يحكي شنو يقول ما يعرف. برايكم العراق راح يقدر يتاهل او لا؟ انا بالنسبة لي والله خلاص ايست.